خويا احنا جينا على الربح، ما جيناش على ال nul اليوم. شوف من الكبير للصغير اللي يدي على حسير، جينا حبينا نفرحوا، الشعب ناقص فرحه، الشعب يحب يفرح، الشعب يحب يفرح، هكا هو. حبيتك تلعبوا بقليب بقليب، تعطيوا اللي عندكم الكل في ال terrain، تعطيوا كل شيء، الناس وراكم. اليوم تونس لعبت لهنا في استاد الجنوب في الدوحة، الناس جات تفرجت اكثر من اللي جيت باش تلعب في كي تونس تلعب في استاد رادس. الناس دزت، حبت تفرح، عملنا كل شيء، صحنا، عيطنا، شجعنا بكبارنا بصغارنا بفلوسنا بالدنيا الكل، حبينا نفرحوا. الناس تحب تفرح، الشعب ناقصه فرحه، يحب يفرح، حبينا نفرحوا اليوم. الناس في تونس في القهاوي معبيه، الناس بطلت قرايتها، بطلت خدمتها، حبينا نفرحوا يا خويا، نحبوا نفرحوا. 11 راجل لعبوا في ال terrain ضد 11 راجل، كيفكم كيفهم. كورة خويا، حط كورة في ال filet، حبينا نفرحوا. مادام كورتنا، مادام مازالت فيها المحاسبات، ومادام مازالت فيها سي فلان وسي فلان والاخر على الجمعية الفلانه، وناس قاعدة في البلاتوات تجبد على فلان وتجبد على فلتان، وذا من الكوارجي الفلاني باش تعطيه الفيفا 800,000 هو 800 مليون والاخر 800 مليون، وتجبد وهز الاخر 90 سنة باش يلعب لك على البنك ياخذ 800 مليون، خاطر جمعيته عندها علاقة. مازلنا في التمكميك هذايا. ليه سيرجيو راموس ما لعبش مع اسبانيا juste على خاطر جاب لهم تقرير طبي غلط، واللي هما يعرفوه top، ويلعب مع ال PSG، يلعب titulaire saison كامل. نحن مازلنا يا ولدي، تعرف شنو هي؟ انا هكا في بالي نتفرج في طلع 2018، انا في بالي نتفرج في روسيا، مازال يهبطني فيها المساكني مولا l'équipe nationale. انا مكشخ نحكي معاك ونعاودها، راني مكشخ، اما مع المنتخب لا نعرف لا مكشخ لا والو. انا المساكني شي يعمل مازال في l'équipe nationale، نعرفوه ماهوش تاع 90 دقيقة، راهو مازال يحطوا، مازال كذا. يوسف قلابة راح نخليه مرتاح على fraîcheur، نهبطوا، تعرف وقتاش نهبطوا؟ نهبطوا في 60 في 65. اي يوسف يعني لنا ويعمل لنا ويقد لنا، ولدنا باهي وعمل لنا وكذا، اما لا يا ولدي ماهيش ملوكيه. نحن ناس اعطيني شكون كذا، كشريده مصلي عني بيع لي ما نعرفوش نحن. علاش ما يهبطش من الاول كشريده؟ تفهم فيا؟ الناس تنبر واكس وايكريك وزاد هبط، فما ناس قلبت الاطراح، السلاتي مهبطوا من الاول باهي OK. فرجاني ساسي تفرجنا فيه في Coupe d'Arabe لهنا في نفس الاستاد، Coupe d'Arabe يتمشى. انا كيفاش واحد يتمشى في Coupe d'Arabe تروح تزاير نجيبه توا يلعب gardien دحمان، الناس تنبر عليه، ها بارك الله عليه ويعطيه الصحة. تفهم فيا؟ حاجة واحدة راكم شيء الشعب التونسي مازال ما فرحش، فرحتونا ب un point توا طمقتونا، الله غالب وربي يهديكم. انا نقول ربي يهديكم، وصومو وما نعرفش شنيا انا وكذا، اقسم بالله تفهم فيا يدخل بهم في حيط يوم. حسوا بالناس، حسوا بالناس، حسوا بالناس، حسوا بالناس. فرحنا كان كورة. باش تهبط انت المطار تونس كرتاج، فما روح حاجة point مهمة برشا، فما روح لعبت في طرحة الدنمارك ما حسيتهاش اليوم، ما نعرفش فما روح، هما في بالهم شنيا، فرحوا الشعب التونسي بشوية تيك توك والناس كذا. نحن راه طلع شنيا، نحن راه شعب مظام. انا واحد من الناس ماخذ قرض من ال QNB باش نجيب مرتي وصغاري ونسابي باش نتفرج في الطرحة. الروح خويا اللي لعبت. السلام عليكم. عندنا قليب وقرينتا زايدة على البلدان الاخرين ما شفناهاش اليوم. اللي ما مشاش اللي هما جماعة هبطوا خايفين على الاخر وما كانوش في المستوى، ونحن حبيناها حرب كنا ولا تكون، يعني يا يلعبوا الكل في الكل يا لا. جماعة هبطوا خايفين، لعبوا يمكن 5 دقائق الاخرى، لعبوا من الاول بالمجهود هذاك كنا نربحوا يعني، والفرص كلها ضيعوها يعني. الروح ما فماش وربي يهديهم، والله ربي يهديهم. واحد يعلم ربي بحاله كيفاش جا لهنا عام كامل، تصور عام كامل واحد يلمد يخدم باش يجي لهنا ربي يهديهم الولاد وكاو، والله ربي يهديهم. والله ما فماش قرينتا، والله عام كامل نخدم، والله عام كامل باش نجي. نعرف الله غالب، الله غالب، نحبوا بلادنا، ما نحبوش بلادنا، الله غالب. هذاك اللي ماتوا عليه الناس، هذاك اخويا الغالي، هذاك مكسبنا في البلاد، هذا هو مكسبنا اخويا، اللي جدك وجدي ضربوا عليه خويا، فلاقه ضربوا عليه بالكرتوش خويا، حسوا بيه ولعبوا شوية بالقليب، هذاك شنو نقولوا.